الفنان محمد عيتاني ابتدت انطلاقته 1996 ببرنامج استوديو الفن، لوصل لعنا على برنامج فن وبن. بلشت حلقتنا من برنامج فن وبن، خلينا نروح انا وياكم على الاستوديو ونضحك، يلا. شو الاسم الكريم؟ محمد عيتاني. يلا بتغني، بدي اقول ايه؟ بدي اقول بتغني. ايه بتغني، بتعزف. ما سمعت. بتغني، بتعزف، بتعلم موسيقى، كل شيء. ماشي. 3 2 1. هلا. اهلا وسهلا فيكم من برنامج فن وبن. اليوم معنا الفنان محمد عيتاني. اهلا وسهلا فيك. اهلا وسهلا فيك. Thank you. نعم. ما بتهدي، ما بتهدي، ما بتتهدي، ما بتتهدي، ما بتتهدي، ما بتتهدي، ما بتتهدي. نعم. شو هي هيدي؟ هيدي أغنية كانت باستديو الفن، أنا قدمتها سنة 96، أغنية خاصة. بعلم موسيقى، بتعلم موسيقى. نعم صحيح. وهيدي ما بتتهدي good، هيدا good، هيدا براءة اختراع good. قد أيوة. أي صحيح. هيدا الأصل هو شكل جيتار ولكن بنموض عود. One man show. برات لبنان وجوات لبنان. مزبوط. اليوم مين أهم من الفنان محمد عيتاني؟ لا، ما في حدا أهم مني. أنا اليوم بحالي، كل إنسان بيحكي عن حاله. ثانية، إذن المخرج ما بقى فيي بس لأنه الله يعينه مش عم يعرف يقرا. Bonjour. أهلا وسهلا فيك، يا هلا. نعم. حادثة، قصة تليفون رقم غلط. هيدي صارت معي. ما مش هلا سؤال هيدي. كيفك؟ هلا يا هلا. شو قصة الجود؟ هيدا هو صممته أنا وحصلت على براءة اختراع، وهذا عبارة عن عود بجسم جيتار بكل اختصار. و يعني شباب لك وجمعت الحضارتين مع بعض، الشرقية والغربية. معي أنت حضرتك؟ معك معك. وحادثة قصة تليفون رقم غلط. هذا كنت مرة مش هلا هذا السؤال. ما بتهدي، شو ما بتهدي؟ شو ما بتتهدي؟ ما بتتهدي، هيدي أغنية لحنها أستاذي الله يرحمه خالد عبد الباقي. لا مش سؤال مين لحنها، عم بسألك شو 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 ما بتتهدي؟ هيدي غنية باستوديو الفن، غنية خاصة قدمتها أنا. خلص وصلت وصلت. شو بدك تسمعنا اليوم؟ إذا بتسمح لي، إذا بتسمح لي سمعك، لأنه كل على فكرة بيي بحبك كثير أنا. مين بيك؟ بيي بعرفه أنا؟ هو بحبك كثير. سلم لي عليه. ما شربت قهوة أم كريم؟ بلاش. يلا. بلاش. حالي تعبان. شربت قهوة أم كريم؟ يا ليلى. لا اشربها، دوقها، طيبة طيبة ورخيصة. قول. طب ما بدنا نغني على القليل، بنشرب بنرجع. ايه بس ما بقول لك ما شربت قهوة أم كريم. يلا. حالي تعبان يا ليلى، حبي ما في شيء يا ليلى، ونحن حالي تعبان يا ليلى، حبي ما في شيء، انت غني يا ليلى، ونحن. نعم. هلا. خلصت. طيب شو؟ ما بقى فيي، انا ما بقى فيي. شو ما بقى فيي؟ شو ماشي ماشي معدته؟ شو هالمقابلة هيدي؟ شو هالمزاح هيدا؟ يعني جايبين لقطة غير هيك شباب، لقطة كل شوي خلصت؟ ايه. يعطيك العافية. لا سلمنا على بعض. بقول لك يا اهلا وسهلا. انا بيي بموت عليك. تسلم. ايه. هيدا الفرق بين هيدا العود وهيدا ما العود. سألتك، لا انه ما اجى وقت السؤال. okay. حادثة قصة تليفون رقم غلط. يا اخي كنت عم غني. هيدي بعد ما سألتك عنها. هلا طيب شو بدك تسألني بالضبط؟ خي شو بدك تسألني بس؟ بدي افهم. صارك ساعة بتحمل هالورقة وبتروح وبتجي وبتحمل هالورقة وبتروح، شو بسأل حالي أنا؟ بدك تسألني أنت؟ لا قطعت علي. خي إيه بدك تسألني؟ فنان محمد عيتاني. نعم. بلشت باستوديو الفن. صحيح. كنت باستوديو الفن ولا هيك؟ لا كنت باستوديو الفن. شو لا انا مش ايه كنت باستوديو الفن. شو خي ما عندي فيديوهات وعندي ارشيف. طيب بس انا في سله تحت باطه بتنعر، انا شو قلت لك؟ شو بسألك حضرتك، شو اسمك بس بدي اعرف. نبيل. يا اخي نبيل بدي اعرف انت شو بدك تسالني بالضبط. طيب هلا عم تستوروا هيك عم يحكي معي؟ لا لحظة شوي. طب بدي اعرف انا مين المخرج هون؟ انا وبعدين انا بدي اسالك سؤال بس بدي منك ترد علي وبطريقة رواقه. طب ما انت بتسالني اسئلة ما عم كملها. حادثه قصة تليفون رقم غلط. نعم. شو هيدي الحادثة انا كنت فيها؟ لا مش هلا، ما سالتك عنها. يا خيي مش هلا، وبعدين طيب شو بدي اعمل؟ هيدي ما تغني وهيدي وقف وهيدي على مهلك، شو بدي اساوي؟ وبعدين معك يعني هلا بدي فوت. شو عم تعلم فيي؟ اول مرة على اول ما عم بتقول لي اول مرة، طب ما بصير هيك. هلا رح نسمع اغنية من الفنان محمد عيتاني الك. okay. شو ما غنيت حلو. تسلم. كل شيء بتغنيه انت رائع، كلنا بنكبر فيه ونشوف حالنا فيه. قليل ليكون في نجوم هذا. هي غني عم تقدمني لحتى اعرف غني، لحظة طولوا بالكم. طال السهر ما عنده هيك فنان، ما عنده حدا. بيي بحبك، بيي بموت عليك. تحية للوالد. خالص انت sorry يعني معلش. عم ننفخ فيك، عم نقول ما تنفخ فيه وقت اللي بغني، عم غني. ليك ما كنت عم بقدمك بعد. يا خيي عم تقدمني، بدك تضلك تقدمني الساعة، ما انا صار دوري غني. خي ما انا كنت عم بقدمك، انت عم تفوت علي انا. خي ما انت عم تفوت علي. ما انا عم بحكي عنك. ما طلعت فيي. ما عم بنفخ فيك. ما بدي بلش. لك ما انا عم بعطيك شيء كرمال قيمة حضرتك، ما تاخذني انا عم بحكي مع الكاميرا. وهلا رح نسمع اغنية من الفنان محمد عيتاني. نعم. ما نسيت يعني؟ صارك ساعة بتقرا اسمي. لك الصوت رقي جميل كله احاسيس. يا ريت كل النجوم بتغني مثل الفنان محمد عيتاني. الفنان محمد عيتاني احنا كلنا بنحبك. شو الصوت الجميل. فاتن انا بديك اغنية الك، بدي اشوفك كل يوم، كل دقة، كل دقيقة. هاي فاتن، بعرف انك عم تحضريني، بعرف انك مشغول بالي كتبت انا بالشغل عم بتعب اشقى لاصرف علي وعليك، حمل مستقبلي ومستقبلك. اوعى تفكري انا انه اسمع اغنية. انا لو بدها تكلفني انا مستعد. لو بدي ابيع كل الالات، لو بدي ابيع، لو بدي ابيع الالات الموسيقية كلها بدها. لا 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 لا، بيي بيسلم عليك. بيي اجا بيي، لا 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 لا. نحن بنجيب لك غيره واحلى منه كمان. لا لا اوعى، هيدا كرمال فاتن، هذا كمان قلت لك بيي بحبك. منيح ما كسر لي هيدا دخيل الله. نكسره. على بالك مثلا تكره حدا، ولا على بالك عني رح تكره انواع الفن. باقة من الفن الله يرضى عليك. فن وبن لما اجتمعوا يعني اكلوا ضربوا وقعوا، ولا على بالهم عن وقعوا فن وبن. هلا.